الليلة حنتكلم عن أفضل 10 أنواع أسماك للمبتدئين، وحتلقوا ترتيبي غريب شوية. في أسماك خطيتها في الأول، في أسماك خطيتها في الآخر، لكن دي بناء على تجربتي الشخصية وعلى خياراتي. وللأسف نمرة 3 أكتر سمكة مظلومة في الدنيا، أكتر سمكة الناس طلعت عينها، أكتر سمكة انتشارا في الكوكب. يا جماعة ارحموها ارحموها. أنا عامر محمود، محارب سرطان، ودي أحواض عامر. وطبعا عملت القائمة دي على أساس حاجات بسيطة جدا، اللي هي سهولة تربية الأسماك دي وسهولة احتياجاتها، وإنه هي بتعيش في أجواء مختلفة ودرجات حرارة مختلفة وبي اتش مختلف، فدي بتكون سهلة لأنه للمبتدئين صعب إنه هو يتحكم في البي اتش ودرجات الحرارة والكي اتش والكلام الكثير ده. عايزين نعمل قائمة بتاعت أسماك سهلة أي واحد فينا ممكن يربيها. وما عشان قلنا إنه القائمة دي سهلة معناته إنه أنت حتخدها في موية وخلاص، لا، لازم فلتر، لازم دورة بيولوجية، لازم سخان لو أنت عايش في الأماكن الباردة، ولازم تعمل الأساسيات كلها. على ما أظن دي حاجة إحنا متفقين عليها. ونمرة 10 بالنسبة لي اللي هي الجابيز، وانا عارف انه الكلام ده هيجيب لي مشاكل، ولا الجابيز دي سمكة سهلة وبس انت تخدها في الحوض وتديها اكل وهي حتتوالد وما حتعرف تودي البيبيهات وين. يا جماعة انا عارف المعلومة دي. الجابيز تعتبر من الاسماك الولودة او اسمهم اللايف بيرز، اللي هم ما بيبيضوا، اللي هم بيولدوا بيبيهات او فرايز بتاعت سمك. المشكلة في الجابيز وليه خطيت انه انا نمرة 10 مع انه هي من اكتر الاسماك اللي انا بحبها، وعامل لي مزرعة صغيرة بتاعت جابيز ان شاء الله حاعمل عنها فيديو قريب. الجابيز على قدر ما انه هي سهلة في التربية، لكن في المقابل على مدى 100 سنة الناس قاعد تولد طفرات وطفرات وطفرات عشان تجينا الالوان دي. فالمشكلة انه جيناتها بقت ضعيفة جدا. يعني مثلا لو جبت 10 جابيز من المحل عادي ممكن 8 يموتوا، لو ما 10 كلهم يموتوا، لأنه السمك بقى ضعيف جدا، جيناته بقت ضعيفة من كتر التوليف بتاع الطفرات والحاجات دي. لكن لسه أنا بقول إنه هو سمك للمبتدئين ممتاز جدا. وبالنسبة لحجم الجابيز فهو بيتراوح ما بين 4 إلى 6 سنتي، اللي هي عبارة عن سمكة صغيرة جدا. دائما بتكون الأنثى أكبر من الذكر في الحجم، لكن دائما بيكون الذكر ألوانه أحلى، وتلقى ذيله وزعانفه كبيرة وملونة وشكلها حلو. وبالنسبة لحوض 30 سنتي فأنت ممكن تاخد فيه 6 إلى 8 أسماك من الجابيز. يلا إذا أنت عاوز تولد فيستحسن أن أنت تجيب ذكر، ومقابل كل ذكر 3 إناث أو أنثتين على الأقل. أما إذا أنت عايز تستمتع بس فجيب 6 ل8 كلهم ذكور، لأنه ألوانه خرافية. وأيضا بالنسبة لدرجات الحرارة فهم طبعا في كم واحد قاعد يعلق على درجات الحرارة دي، أنا قاعد أقرأ الكومنتات، ها شكرا. أيوة. أنا ذاتي قاعد أضحك فيها عادي. وبالنسبة لدرجات الحرارة فهم كذلك بيعيشوا في درجات حرارة واسعة، اللي هي بتبدأ من 20 لغاية 26. يستحسن أن أنت تخليهم ما بين 23 وال 25، لكنهم بيقدروا يستحملوا درجات الحرارة العالية أو الواطية. ونمرة 9 بالنسبة لي الباربس. عارف في ناس حتيجي تقول لي ده سمك أجريسيف لا تخدته، اصبر علي شوية اصبر. فعلا الباربس يعتبر من الأسماك السيمي أجريسيف أو شبه متوحشة، ما بنقدر نقول عليها متوحشة تماما، لكن ممكن نقول عليها نوعا ما متوحشة. بالذات هي مشهورة بأكل الذيل، يعني لو جبت جابيز اللي خدتيناهم نمرة 10 معاهم باربس ما حتلقى أي ذيل وما حتلقى أي زعانف، والباربس حيقطعوا ذيول الجابيز. لكن لو خديت حوض فيه باربس لوحدهم يلا ممكن يعيشوا بسلام وما عندهم أي مشكلة لو عملت كم حاجة. وحجم البارب بتراوح ما بين 4 سنتي إلى 8 سنتي نقول. في نوعين منهم، في النوع الأسطواني أو الطولي، وفي النوع اللي بيجي زي مثلث اللي هم زي التايجر بارب والجرين بارب والحاجات دي بيجي شكلها مثلث شوية. وفي النوع السلندر أو الأسطواني أو الطولي اللي هو زي التشيري بارب. أنا بفضل التشيري بارب لأنه لونه أحمر فاقع وشوية مسالمة أكتر من التايجر بارب والجرين بارب، لكن كل البارب لو تخطوا في حوض واحد لوحدهم هيعيشوا بسلام. وطبعا بالنسبة للباربس هم بيحتاجوا مساحة للسباحة، فلو قلنا إنه ما حوض 30 سنتي حوض 50 سنتي فأنت ممكن تاخد فيه 12 بارب. يلا ليه 12؟
لأنه كل ما زدت العدد هي تعتبر من السكولينج فيش أو من الأسماك اللي بتمشي في أسراب أو سنب. سنب صحيحة يا جماعة؟ زول يصلحني في الكومنتات إذا سنب صحيحة. فالمهم هي بتمشي في أسراب، كل ما زدت العدد بتاع السنب بتاعهم العنف ما بينهم وبين بعض بيقل، لأنه مثلا لو جبت 6 أو 5 حتلقى أنه أضعف واحد كلهم حيتلموا عليه وحيضربوا. فإحنا ما عايزين كذا، زيد العدد في حوض 50 سنتي 12 باب حيكون كفاية جدا، وما حيكون عندهم أي مشاكل أو أي عنف بينهم وبين بعض. طبعا شلدن كل شوية بينهم، ودرجات الحرارة بيعيشوا في درجات حرارة ما بين 22 إلى 26. ودقيقة قبل ما أكمل، أنت اشتركت في القناة ولا ما اشتركت؟ فعلت الجرس ولا ما فعلته؟ أنا قاعد أعمل الحاجات دي لمنو؟ مش عشاني وعشانك؟ مشي شاطر، اشترك في القناة، فعل جرس التنبيهات، واعمل لي لايك على الفيديو، ولو ما عجبك الفيديو اعمل ديسلايك وشاكلني في الكومنتات. ونمرة 8 واحدة من الأسماك اللي أنا بحبها جدا وخطيتها مخصوص في الليستة بالعافية، حتى لو هزأتوني أنا حخطها في الليستة، اللي هي الرينبو فيش. وأنا ما بتكلم عن الرينبو فيش بشكل عام، أنا بتكلم عن الدورف رينبو فيش، لأنه هي أصغر في الحجم، لأنه البوسيماني والأرنب والحاجات التانية أحجامها كبيرة شديد. واحدة من عيوب الرينبو فيش بشكل عام إنه هي أسماك أنهار، فبتحتاج حوض طويل. فهنا إحنا ما حنتكلم عن أحواض صغيرة 30 و40 سنتي، إحنا بنتكلم عن 60 سنتي وفوق. فدي ممكن يكون العيب الوحيد، لكن صدقني لو ربيت الأسماك دي حتستمتع جدا. الرينبو فيش الدورف بتجي ما بين 5 ل 6 سنتي، لكن الأنواع الثانية بيصل أحجام ال 12 سنتي. فلو قلنا حوض 60 سنتي بتحتاج إلى 8 سمكات. 8 سمكات في حوض 60 سنتي ممكن تكون مناسبة. ممكن تزيد شوية، لكن ما أنصحك إن أنت تزيد شديد، لأنه الحمل البيولوجي بتاعها عالي كمان ومحتاج فلتر كبير، فأعمل حساباتك. ودرجات الحرارة بتاعته ما بين 22 إلى 26. بفضل الموية المعتدلة اللي هي 23 24، لكن ممكن يعيش ما بين 22 ل 26. حاول ما تزيد، ما في أي نوع بتاع سمك بيعيش فوق ال 26، فحاول إن أنت ما تعمل كذا. لا فيه، لكن أوكي. يلا نمرة 6 و7 هم سمكتين متشابهات جدا، وناس كتار بيلخبطوا فيهم، لكن أنا عاملهم بترتيب معين. عامل نمرة 7 اللي هي المولي، ونمرة 6 اللي هي البلاتي. وحشرح ليه البلاتي أحسن من المولي. المولي بشكل عام بتجي بأحجام كبيرة شوية أكبر من البلاتيز، ونوعا ما في ناس بتقول إنه هي شبه متوحشة أو هي بتحافظ على مناطقها فبتطرد السمكة الثانية من المناطق. بصراحة أنا ما عندي أي فكرة عن الموضوع ده، أنا ما شفتهم عملوا كذا، لكن سمعت ناس كتار بيقولوا فحبيت أوريكم بس. فهي تعتبر نوعا ما من الأسماك اللي بتحافظ على مناطقها. فلو خطيتها في حوض مثلا معاها أنواع تانية بتاعت أسماك فحتحاول تطردهم، اللي هي دي منطقتي، ما في زول يجيني، خلوني هنا لوحدي. لكن بشكل عام هي أيضا من الأسماك الولودة اللايف بيرد. لو حاب يتوالد منهم جيناتهم ممتازة جدا، يعتبروا أحسن من الجوبيز من الموضوع الجينات، لأنه لما توالدوا ما تغيرت جيناتهم كتير، ما حصل مزج في الجينات، فأمورهم تمام، بيتوالدوا بشكل طبيعي وأشكالهم جميلة وألوانهم حلوة. كمان الموليز عندهم ميزة ظريفة، اللي هو لو جبت البلاك مولي تحديدا وعندك طحالب شعرية أو طحالب على شكل شعر، البلاك مولي بياكلها. فشنو؟ دي حاجة مفيدة برضو، خدتها في بالك. وبالنسبة لأحجامها فبتتراوح ما بين 5 سنتي لغاية 13 سنتي، اللي عندها زعانف طويلة اللي هو يسموها اللونج فن والحاجات دي. لكن الأنواع العادية أحجامها مناسبة جدا لحوض. فلو عاوز تربي مولي أنصحك إن أنت تجيب حوض 40 سنتي أقل شيء، وتجيب أي عدد، لأنه هم ما من أسماك الأسراب، فممكن تبدأ ب6 ب7 8. أيضا بينطبق عليهم نفس الشيء اللي قلناه على الجوبيز، اللي هو لكل ذكر 2 إناث أو 3 إناث لو حاب يتولدهم. اختلاف الألوان ما بين الذكر والأنثى ما كبير، حتلاحظ إنه الذكر أحلى، لكن ما زي الفرق الشاسع ما بين الجوبيز الذكر والأنثى. ودرجات الحرارة ما بين 20 و26، فدي حاجة مريحة جدا. وطبعا نمرة 6 البلاتيز. البلاتيز اللي هو نقدر نقول ابن عم المولي، هم متشابهين في أي شيء، وتقريبا كل الحاجات اللي أنا قلتها عن المولي بتنطبق على البلاتي. لكن الحاجة اللي بتخليهم بالنسبة لي أفضل للمبتدئين إنه أحجامهم أصغر، فممكن نخطهم في حوض
30 سنتي ناخد 8 سمكات، صدقني حتكون الحوض حيكون مناسب لهم جدا. وأيضا ألوانه جميلة. بالنسبة لي أنا بحب ألوان البلاتيز أكثر من ألوان الموليز، لكن في النهاية دي أذواق شخصية. أنا بشوف إنه السمكة حجمها صغير مناسب وشكلها حلو، فلازم تكون أحسن من المولي. يعني أحجام الموليز بتتراوح ما بين 4 إلى 6 سنتي، أحجام صغيرة. وبالنسبة لحوض 30 سنتي زي ما قلت ممكن تاخد 8 أو 9 لغاية 10، لكن تتأكد إنه الفلترة عندك ممتازة جدا. ودرجات الحرارة ما بين 20 ل 26. والأكل نفس الشيء، بتاكل الأخضر واليابس، لكن ما عندها القدرة إنه هي تاكل الطحالب زي ما المولي بتعمل، لكن أيضا بتاكلها لكن ما بنفس الكميات. وجينا للتوب 5، ونمرة 5 عندي اللي هي الدانيو. الدانيو من الأسماك الممتعة جدا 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 في الحوض، لأنه حركتها كثيرة، والطريقة اللي بتاكل بيها بتحسسك إنه خلاص دي نهاية الدنيا. هي لو ما لحقت الأكل ده هي ممكن خلاص هسي تحصل مصيبة. بياكلوا بسرعة رهيبة وبيتحركوا بسرعة عالية جدا في الحوض، فبيعملوا حركة. ودائما مثلا الناس بتقول لك إذا أنت عايز تحس إنه الحوض مليان خد فيه 3-4 زيبرا دانيو وحتستمتع جدا، لأنه زي ما قلت حركتهم كثيرة جدا. في أنواع كثيرة، أشهر نوع منها اللي هو الزيبرا دانيو. أنا ما بحبه شديد، أنا عندي في حوض شلدن قاعد ومستمتع به جدا، لكن أنا بفضل الليبرن دانيو اللي هي بتيجي شكلها منقط يا جماعة، ألوانه خرافية الليبرن دانيو. في كذلك منها أنواع بتيجي اللي هو بزعانف طويلة أو بيسموها اللونج فنس، ما ربيتها قبل كده لكن ما بحس إنه عندها اختلاف من الدانيو العادية. أحجامها عادة بتكون ما بين 4 إلى 6 سنتي، لكن زي ما قلنا النوع البيزعانف طويلة ممكن يصل لغاية 9 سنتي. وبالنسبة لحوض 30 سنتي أنت ممكن تاخد 10 دانيو، وصدقني لو قعدت تتابعهم ممكن يجيك صداع، لكن ممتعين جدا. هي نوعا ما تعتبر من أسماك الأسراب، لكن بتعيش في سنب غريب، ما إنه السنب بيمشي مع بعض، لكن هم بيحسوا بالأمان مع بعض، فعشان كده 8-10 سمكات مناسبين جدا للحوض. ودرجة الحرارة من 22 ل 26. ونمرة 4 عندي اللي هي الرازبورا. الرازبورا تعتبر واحدة من الأسماك الجميلة جدا. الهارلكوين رازبورا عندها شكل غريب، بتلقى إنه اللون الأسود في جسمها غريب شوية، وما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، يعني سبحان من خلق. بتحس إنه الشكل ده مرسوم رسم يعني دقيق جدا. فالرازبورا تعتبر واحدة من الأسماك الجميلة جدا وسهل جدا تربيتها. كذلك في ميزة، في حاجة اسمها تشيلي رازبورا، دي تعتبر أصغر سمكة في الهواية كلها. انتم متخيلين؟ حاجات مفعوصة جدا كده، دي سمكة بالغة وممكن تتكاثر كمان. طبعا الرازبورا عندها أنواع كثيرة جدا، أشهر أنواع منها اللي هي الهارلكوين أو اللامب تشامب رازبورا، والتشيلي رازبورا اللي هي مفعوصة جدا، من الأسماك المسالمة جدا. للأسف في ناس بتقول لك شخصيتها ضعيفة في الحوض، يعني ما بتظهر كثير وكذا، لكن أنا ما بشوف الحاجة دي صحيحة. بالعكس أنا عندي في الحوض ده وهمدين قاعدين برا في وش الحوض، فسمكة جميلة جدا وبتدي روح للحوض. أحجامها بتكون للتشيلي رازبورا إنه هو قلنا 1 سنتي أو يمكن مرات أقل من 1 سنتي لغاية 4 سنتي. ففي حوض 30 سنتي أنت ممكن تاخد 10 سمكات، مني وبيني وبينك 12 سمكة عادي، ما حيكون في أي مشكلة. ودرجات الحرارة ما بين 22 لغاية 26. في موضوع الأكل هي فعلا بتاكل أي شيء، لكن لازم تاخد في بالك إنه السمكة دي صغيرة جدا، فلازم تختار حجم أكل مناسب مع فتحة الفم بتاعك، فدي حاجة تخدها في بالك. وعلى فكرة لو حابين إن أنا أتكلم عن الأكل بتاع السمك وأنواعه وكيف تأكل السمك والحاجات دي، يا ريت تكتبوا لي في الكومنتات، هحاول أعمل حلقة. حاسس إنه الموضوع حيكون حماسي جدا، فوروني رأيكم في الكومنتات. وللأسف نمرة 3 أكثر سمكة مظلومة في الدنيا، أكثر سمكة الناس طلعت عينها، أكثر سمكة انتشارا في الكوكب. يا جماعة ارحموها ارحموها، اللي هي البتفش أو الفايتنج فيش. والله العظيم حرام اللي قاعد يعملوه أصحاب المحلات واللي قاعد يعملوه بعض الهواة في السمكة دي. سمكة جميلة، ليه تعملوا فيها كده؟ 90% من الهواة حيتفقوا إنه الفايتنج فيش تعتبر واحدة من أجمل أنواع السمك.
لكن السمكة دي مظلومة جدا. الناس بتقول لك إنه السمكة دي عادي بتعيش بدون فلتر، وعادي بتعيش بدون سخان، وعادي بس تاخدها في علبة كده ولا أي حاجة ولا كوباية وحتعيش. وسبحان الله فعلا سمكة الفايتنج فيش أو البتا فيش عندها عضو زيادة في جبهتها أو في أعلى راسها اللي هي بتقدر تمتص به الأكسجين من الهواء، ما إلا تمتص الأكسجين من الموية. لكن ده ما معناته إن إحنا نعمل فيها كده. سمكة البتا فيش بتحتاج حوض فيه فلتر، دورته البيولوجية كاملة، فيه سخان لأنه هي بتحتاج درجات حرارة عالية، وبتحتاج إضاءة، كل احتياجات السمك. ما في زول يخدها في مزهرية ولا يخدها في كوباية. والناس المنتشرين في انستغرام اليومين ديل قاعدين يبيعوا الحاجات دي. يا جماعة والله حرام عليكم، حرام عليكم. السمكة دي حتشتكيكم، دي روح وربنا حيحاسبكم عليها. سمكة البتا فيش أو الفايتر يعني أحجامه ما بين 5 سنتي إلى 9 سنتي على حسب النوع، إذا أنت اخترت بزعانف قصيرة أو زعانف طويلة أو حاجات زي دي. لكن يعني حجمها قدر كذا. طبعا سمكة البتا فيش في إشاعة بقول لك إنه هي بتعيش وحيدة. هي فعلا بتعيش وحيدة في حالة واحدة، إنه ما ينفع تخط أكتر من ذكر في نفس الحوض، لأنه هم أيضا بيحافظوا على المناطق بتاعتهم. فلو خطيت معاها سمكة فايتر زيها، اسمها فايتر يعني فايتر، فلو خطيت معاها سمكة فايتر تانية حيقوموا الاثنين يتضاربوا لغاية ما واحدة تفوز وتشيل المنطقة كلها. وأيضا لو خطيت معاها أسماك زي الجابيز أو أي أسماك عندها زعانف طويلة ممكن تسبب لها مشكلة، لأنه حتحس إنه دي بتا فيش تانية أو فايتر فيش تانية وعايزة تاخد منطقتي. فيستحسن إن أنت ما تخط معاها أي أسماك عندها زعانف طويلة، لكن ممكن تاخد معاها أسماك بدون زعانف زي الدانيوز ولا الغازبورة والحاجات دي. تحديدا الأسماك السريعة ما حيكون عندها مشكلة. ففي حوض 30 سنتي هنضطر إن إحنا نخط ذكر واحد بس. بالنسبة للفايتر فهي بتحتاج درجة حرارة أعلى اللي هي ما بين 24 ل 28. يفضل إنه هي تكون في حدود ال 25، لكن هي بتعيش ما بين ال 24 وال 25. والمركز الثاني في أفضل أنواع السمك للمبتدئين اللي هو ابن عم المركز الأخير نمرة 10 اللي هم الإندلان جابيز. الإندلان جابيز أنا ليه حاسس إنه أنا قاعد أقول غلط؟ أوكي إندلان جابيز. أوكي الإندلان جابيز في نظري أنا أجمل من الجابيز العاديين، لأنه أول حاجة أحجامهم صغيرة. وأيوة أنا عارف أنا بحب الأسماك الصغيرة، أعمل شنو؟ أحجامهم صغيرة وألوانهم مشعة أكتر من الجابيز العادية. فبالنسبة لي هم في المرتبة الثانية عشان السبب ده. وأيضا حتى مع عملية التفريخ الكثيرة اللي قاعد تحصل لهم والحاجة الكبيرة، لكن لسه جيناتهم كويسة. فبالنسبة لي الإندلان جابيز جيناتهم وصحتهم أحسن بمليون مرة من الجابيز العادية. يعني مثلا لو جبت إندلان جابيز حتتأكد إنهم صحتهم حتكون كويسة وجيناتهم ما تعبانة. بعدين في فرق، الجابيز العادية بيوالدوها وبيزوجوها لها 100 سنة، دي أداب لها 20 سنة، فلسه الجينات محافظة. أحجام الإندلان جابيز بتكون ما بين 2.5 ل 4، لكن في أنواع اللي هي اللونج فين ممكن تصل لغاية 5 سنتي، لكن بشكل عام هي أحجامها صغيرة. وبنطبق عليها ما ينطبق على الأسماك الولودة، اللي هي لو عاوز تزاوجهم تجيب ذكر مقابل 2 إناث أو 3، لكن لو ما عايز تزاوجهم لحوض 30 سنتي ممكن تجيب 10 12 يا أخي أقول لك 13، لكن ما تزيد. وتتأكد من الفلترة، أهم شيء نتأكد من الفلترة. ودرجات الحرارة اللي بيعيشوا فيها ما بين 22 لغاية 26. ملاحظين كل ما نمشي لقدام الPH بيزيد، الحرارة بتزيد، فدي مريحة. ولسه في نمرة 1. وجينا لنمرة 1 اللي أنا بالنسبة لي أفضل نوع سمك للمبتدئين بشكل عام. ما حيفضل يوتيوبر، ما حيفضل هاوي بتاع سمك، ما حيفضل بتاع محل، ما حيهزئني على الاختيار ده. لكن يا جماعة دي اختياراتي الشخصية، فلو سمحتوا التهزيء بالراحة. اللي هي سمكة التترا. التترا أنا اخترتها لسببين أساسيات. السبب الأول هي موجودة في أي مكان، يعني أنت لو مشيت البقالة ممكن تجيب منها سمك تترا، وفيها أنواع كثيرة جدا، فلكل ذوق ولكل حاجة حتلقى نوع معين يعجبك. مستحيل ما تلقى نوع بتاع تترا ما يعجبك. بعدين ليه ما تعجبك؟ سمكة مسالمة جدا، ألوانها حلوة جدا، وبعدين سمكة بتعيش في سن. وفي أسراب منها اللي هم بسموها تايت سكول، اللي هم بيمشوا مع بعض بيكونوا قريبين من بعض شديد.
فتخيل في حوض كبير كذا خدتي لك 200 سمكة بتاعة رامينوس تترا وهم ماشيين مع بعض وجايين مع بعض. المنظر براوف بالدنيا. في بعض الأنواع منها جيناتها شوية تعبانة زي النيون تترا، لكن دي بتعتمد على المحل اللي انت اشتريت منه. لو اشتريت من واحد عنده أسماك كويسة ما حتواجهك أي مشكلة معاهم. وأيضا بسبب التنوع الكثير ده فهي بتعيش في درجات حرارة مختلفة، في pH مختلف، وبتاكل حاجات مختلفة. فبالنسبة لي ده أسهل نوع ممكن يبدأ به واحد الهواية. التترا أحجامها ما بين 3 ل5 سنتي، لكن في أنواع مثلا زي الكونغو تترا والتقريبا الفانتوم بلاك فانتوم تترا والحاجات دي بتجي أحجامها كبيرة شوية، ممكن تصل لغاية 10 سنتي، لكن بشكل عام حتى الكبيرة مسالمة جدا. فلو قلنا حوض 30 سنتي ممكن تاخد فيه لو اخترت التترات الصغار اللي هم مثلا زي النيون ولا الرامينوز ولا الكاردينال ولا الأنواع دي، فممكن تاخد فيه ما بين 10 لغاية 12. لكن لو اخترت الكونغو والأحجام الكبيرة فما بين 6 ل 8. ودرجات الحرارة بتعيش ما بين 22 و 26. وبالنسبة للقائمة اللي حتعمل مشاكل كثيرة يا جماعة أنا عارف، لكن دي بناء على تجربتي الشخصية. لو عندك أي رأي مختلف أو عندك أي حاجة يا ريت تكتب لي في الكومنتات، وإن شاء الله بنشوف هل قوائمي مع قوائمكم متوافقة ولا لا. ويا جماعة أنا قاعد أقرأ الكومنتات وبجاوب عليها. وبالنسبة للناس اللي حابة تسألني، للأسف الكومنتات ما بتساعد جدا إنه الواحد ياخد يدي معاكم. فهتلاقوا حسابي بتاع انستغرام موجود في الديسكريبشن، لو في حد حاب يستفسر ممكن يتواصل معي في انستغرام، يرسل لي DM، وإن شاء الله حقدر أفيدكم في استفساراتكم. ياي خلصت دورف رينبو فيش. فيها رعاة كتير والله. أوكي. لكن ممكن يعوش يعني ممكن يكون ما عندها حس. ما عندها حس، هي سمك وأصلا ما عنده حس. سلمة سمكة في درجات، في بتولد ما بتبيض. هم بيقولوا صح، ما بتبيض ولا ما بتبيض. وبكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا الفيديو عجبك ما تنسى تعمل لايك، وإذا ما مشترك في القناة اشترك وفعل جرس التنبيهات عشان توصلك الفيديوهات أول بأول. كان معاكم عامر، ونشوفكم في الفيديو الجاي.